السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. معكم ايوب من مكتب service IGC Global. المكتب ديالنا مكتب معتمد من طرف اغلبية الجامعات اللي كاينين في دولة بولند او لا دولة ليتوانيا وبعض الدول اللي كاينين في هنغاريا. غادي تكون معنا اليوم ندى من مدينة الرباط. هي حاليا كاينه في مدينة فروتسواف، تتقرا ال logistique. الثمن ديال الجامعة 2500 الاورو. So غادي نسولوها بعض الاسئله، كيف غادا الحياه، واش كاينه الخدمه، كي غادا مع القرايه، واش تنصح الناس. So خليكم معنا باش غادي تجاوبنا ان شاء الله على جميع هذه الاسئلة هذه. سولوا مباشره، وان شاء الله سواء انا ولا ندى غادي نجاوبكم على اساس القراية في دولة بولندا. اللي ما تعرفش دولة بولندا، هي راه واحد الدولة ضمن الاتحاد الاوروبي. كتسمعني مزيان؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان؟ انت مزيان بخير؟ الحمد لله، انا بخير. الحمد لله. غير نسولوك على اساس كيف دايرة القرايه، كيف دايرة الجامعة ديالك. الناس يسولوك كيف دايرة الحياه. كاين اللي تيبغي يمشي وعندهم واحد التخوف، على بالاخص البنات تجيهم واحد destination اللي جديده، بولند. شنو كيف غادا الامور ديالك في بولندا؟ الصراحة مزيان، بخير. بعدا ولفت دغيا. اصلا انا دابا ساكنة في dormitory، تكون كتسمع الهضرة معايا صحابي هما من بولند، ماشي مغاربه، ماشي، المهم هما بولونيين. الحمد لله، زعما ظريفين، عاونوني دغيا باش زعما دغيا نولف، فين ما كنحتاج شي حاجة كيعاونوني، donc الحمد لله كلشي مزيان. عندنا واحد السؤال بزاف تيجينا وهو ال dormitory، شحال تخلص على حسب ال dormitory؟ كنخلص 660 زلوتي اللي هي تقريبا 1500 درهم. نقية؟ اه نقيه. salle de ménage كتكون كل نهار، كل نهار كدوش. كاينه كوزينه، اللي كيقاد شي حاجة كيجمعها، كاين douche. Douche انا فين ما كنمشي ندوش كنلقى زعما خاوي. كاينين بزاف ديال زعما اي حاجة غادي تحتاجها راه كاينه، كاين فين تصبن حوايجك، كاين كلشي موجود. تقدروا طيبوا؟ اه، تقدر طيب اللي بغيتي، كاين فران، ثلاجه عندنا في ال room، كاين كلشي زعما، كاينه بوطه، كاين كلشي، كاينين الماعن. كيفاش جاتك في بولندا ولا الفكرة باش تقراي في دولة بولندا؟ الصراحة l'idée باش نجي لبولند، انا من ديما وانا عندي l'idée ديال انني نخرج برا المغرب. زعما من ديما وانا كنقول انا ماشي ديال المغرب، ما خاصنيش نبقى عايشه في المغرب. عندي صاحبتي جات هي déjà معاك. المهم صافي، ملي كنا جبنا الهضرة وداك الشيء، وقالت لي شنو بان لك تجي لهنايا، صافي وعطاتني ال contact ديالك وهضرت معاك. وما كانتش هي بوحدها اللي جات، فهمتي، يعني كانوا بزاف ديال الناس دواو لي عليه قبل، صافي وهضرت معاك. وشنو الحوايج الاخرى اللي ما عرفتش فاجاتك ولا جاتك في بولند، زوينة ولا خايبة؟ الصراحة الحمد لله، لحد الان ما لقيت حتى شي حاجة خايبه. كاينين بزاف ديال الحوايج زوينين اللي الناس ما كي en fait عارفين العكس، بحال مثلا كيقولوا ان الناس هنايا racistes، alors que c'est pas le cas. الناس هنا ظريفين بزاف، الناس هنا ظريفين بزاف، ماشي بحال المانيا، ماشي بحال فرنسا. كنكونوا غاديين في الزنقة انا وغيتا، كيوقفونا ناس كيقولوا لنا سمحوا لنا، راه ماشي زعما نتبسلوا عليكم ولا شي حاجه، ولكن منين نتوما زوينين، شنو كديروا هنا؟ كيشوفونا حنا ما en fait on est différents عليهم هما، donc كتبان فينا كيجيو يهضروا معانا. هنايا في بولند كيدويو بولونيا و l'anglais، ماشي كلشي كيدوي ب l'anglais. Donc مثلا الا مشيتي لشي supermarché غتلقى كاملين الناس كيدويو بولونيا، الناس اللي خدامين تما كيدويو بولونيا. الا بغيتي شي حاجة غادي توحل، الا ما خدمتيش Google Traduction غتوحل. ولكن الناس تما كيحاولوا يعاونوك واخا هما ما كيهضروش، فهمتي، كيحاولوا يخدموا Google Traduction. ولكن المدن الكبيرة راه ما كاينش فيها هذا الاشكال، يعني المدن الكبيره، حتى فروتسواف راه واحد المدينة من المدن الكبيرة اللي كاينين في بولندا. اه، ولكن زعما كنحاول نوصل لكم باللي هنايا الناس كيحاولوا يعاونوك باي طريقه، even ما كايناش la langue غادي يعاونك، فهمتي، اي حاجة احتاجيتيها غادي يوقف معاك زعما، فهمتي. واحد الحاجة اللي كاينه avantage في بولند وما كايناش في دول اخرى، بحال مثلا l'Espagne. مثلا l'Espagne الواحد اللي مشى يقرا فيها ما تيقدرش يخدم، يعني légal. بالنسبة لبولند كنقول بزاف ديال الناس هو انك تقدر تخدم، يعني ملي تكون عندك la carte d'étudiant تقدر تخدم حتى full time، ما كاين حتى شي مشكل. كراج ت confirmer معنا هذه القضيه، واش كاينه ولا ما كايناش؟ Exactement، كاينه هاد القضيه، و students كيتخلصوا اكثر من الناس العاديين. نعطيك مثال مثلا ديال ال warehouses. كنصح الدراري اللي باغيين يجيو لبولند، غتكون خدمة مزيانه للدراري اكثر، راه كيخلصوا تقريبا 30 زلوتي للساعه. وكاينه هنا الخدمة موجودة بزاف، وما كاينش شي واحد اللي غادي يقول لك. تقريبا في الشهر بالنسبة للخدمه؟ كتجي تقريبا في الشهر 6000 زلوتي، ما عرفت شحال بالدرهم. انا على حسب اللي كنت سامع تجي تقريبا ما بين 5000 حتى 6000. Exactement، ولكن ما تسوق كاملين. يعني الا الا كانت كانت كامل 5000 6000. زلوتي راه تقريبا جات واحد 11000 درهم مغربيه، so الواحد يعني راه يقدر يقرا ويخدم في نفس الوقت. Exactement. يقدر يعني حتى يخلص الامور ديالو راسو يعني، ولكن Exactement. ماشي يعطيها الناس. ضروري ضروري، ما كاينش اللي يقول لك علاش تخدمتي هنا ما تخدمش، خاصك تخدم مثلا ساعتين في النهار. لا، خدم شحال ما بغيتي، فين ما بغيتي، خصوصا الا كنتي student عندك بزاف ديال les avantages، فهمتي؟ وبالنسبة ك étudiant عندك بزاف ديال les avantages. للبنات يعني اللي باغيين يقراو تما، واش كاين الامن تحسي به ولا لا؟ L'Europe صاحبي ما كاينش اللي يدوي انا غير معاك. بغيت نسول، انا راني عايش في بولندا، ولكن هذوما الاسئلة اللي تيجيونا غير بغيت نسول مع اللي تنقول لهم راه واحد البلاد راه الامان اللي فيها راه ما كاينش في بلاصة اخرى، ما تقدر ما تيقوكش، فهمتي؟ داكشي علاش بغينا نخلي ما نسمعها كاينش من اللي عندك. يهضر معاك، ما كاينش اللي خاصك كترشق ليا راسي، كنكون جالسة كضرب 4 الصباح كنبغي نخرج، ما كاينش اللي يهضر معاك. خرج فين ما بغيتي، سير فين ما بغيتي، دير اللي بغيتي، زعما الحمد لله، كلشي هنايا. حتى ال transport logistique راه عندهم تبارك الله زوين، حتى مثلا انا عايش في وارسو تقريبا اكثر من شحال من سنه، يعني عندهم المترو، عندهم راه transport باص، عندهم everywhere، فين ما مشيتي كتلقى transport، كاينين les outils ديال les moyens transport بزاف، ما تلقاش les مشكل كاع باش étudiants. تمشي من بلاصة لبلاصه. Les étudiants عندهم la carte ديال les étudiants، يعني تيستافدوا من مثلا ما تيخلصوش transport بزاف. تقريبا شحال دايرة la carte ديال يا ايوب، يلاه نقول لك، سمح لي، كتخلص على 50 زلوتي تركب في الترام، في بوس، فاش ما بغيتي، 50 زلوتي في الشهر، سير فين ما بغيتي. تقريبا 50 زلوتي راه جات هي تقريبا 110 دراهم، يعني واحد زلوتي يعادل 2 دراهم ونص. والحاجة الاخرى وهو انه الدراري اللي تيقراو ولا البنات اللي تيقراو، الا كنتو تقراو مزيان تقدروا تستافدوا من واحد ال programme ديال ايراسموس، يعني تقدري تكون الجامعة ديالك هضرات عليه، خصك غير تعرفوا الجامعة Exactement، هضرونا عليه. So تقدر تقرا مثلا العام الاول في بولند، العام الثاني دير واحد ال exchange ولا one semester، يعني واحد ال intake، تمشي مثلا لواحد الدولة اللي دايرة معاهم كل بلاصه، تكون l'Espagne، كاينين بزاف ديال les pays. كاينه la Grèce، البرتغال، l'Italie، Spain، بزاف ديال les pays. OK، السؤال الاخير، علاش اختاريتي المكتب ديالنا وماشي مكتب واحد اخر؟ OK، اول حاجة علاش اختاريت المكتب ديالك؟ حيت صحابي كيف ما قلت لك دواو ليا عليك، وماشي شي صحاب اللي زعما بعادين عليا، لا، صحاب اللي قراب ليا بزاف واللي جاو معاك، فهمتي؟ ماشي واحد ماشي جمعتكم كاملين، ديتكم كاملين. اه، جمعتينا هنايا. مازال ان شاء الله غنجيب صحابي الاخرين اللي باقيين في المغرب، المهم. ان شاء الله. صحابي جاو زعما معاك. الحاجة الثانية هو انك انت يعني عايش تماك، en fait كنتي عايش تماك، يعني كاين واحد le contact direct مع les universités، tu vois؟ يعني الحاجة كيف ما كتعطيها لك l'université كتصيفط عليا sur place. كنتي agence en ligne، يعني ما كانش خصني نبقى نديبلاصا لعندك، هضرت معاك غير هضرنا في واتساب، ما عطلتينيش، قلتي لي شنو خاصك، شنو ديري، شنو ديري، شنو ديري، شنو ديري. الحمد لله، زعما بديت معاك كان كلشي ميسر، الحمد لله. الحمد لله. والحاجة الاخرى اللي تنقولوها لبزاف ديال الناس وتقدروا ما عرفتش تقدروا ما تجيهم بزاف، وهو اننا الطلبة ديالنا سواء تياخذوا الاقامة ولا الفيزا مثلا لبولند، تنعاونوهم فابور في الحوايج اللي خصهم يديروا، كيفاش يتاقلموا، ولا شنو الحوايج اللي ضروري يبداهم من الاول حتى الاخر. واش هادشي كاين ولا ما كاينش؟ اه exactement، هادشي كاين اصلا. ايوب، زعما الصراحة كتقال انت زعما ولد الناس، واي حاجة كتكون كتقولها لنا من الاول، ما كت زعما كدير داكشي حيت كتبغي ديرو، كتعطي لبنادم زعما لاص الحاجة اللي كاينه راه كاينه، الحاجة اللي قلتها لك راه غديرها، غتبعني راه غادي توصل، فهمتي؟ ما كاينش جوج ديال الطرقان، كاينه طريق وحده كتمشي فيها نيشان، والحمد لله. و en fait زعما la preuve انني ها انا جيت وباقا فين ما كان حتى شي حاجة كنجي كنسولك كتجاوبني في place، alors que كون كانت شي agence وحده اخرى راه صافي غادي تخرج لك الفيزا ديالك، ما غاديش يعقلوا عليك. انت لا، سولتيني كي وصلت، شنو خاصك، سولتيني واش لقيت خدمه، واش خاصني خدمه، فهمتي؟ يعني كتحاول تعاون الناس واخا كيساليو معاك، و en fait ما كديرش داكشي الا بديتي. نشكرك بزاف. هذا هو المكتب ديالنا، يعني حنا ماشي تنعاونوا الطلبة غير باش ياخذوا الفيزا، ولكن حنا الهدف ديالنا هو الطلبة يوصلوا بخير وعلى خير، يوصلوا للجامعات ديالهم، يتسجلوا مع الجامعات ديالهم. كاين واحد القانون اللي تابليكا هذا العام اللي خاص كل واحد انه يقاد l'équivalent. المكتب ديالنا تيعاونكم باش تقادوا l'équivalent presque gratuit، كتخلصوا غير les frais مثلا ديال الترجمه، يعني خصكم الترجمه، تصيفطوا الاوراق، هادشي فقط. اما بالنسبة باش تقادوا المعادلة تنعاونكم فيها presque فابور. so تنشكروك انا بزاف، كنتمنى لك التوفيق. امين. وان شاء الله انا راني ان شاء الله. باغي نجي لفروتسواف، باقي ما ساهلش. خاصك تجي. خاصك تجي. ان شاء الله، ان شاء الله غادي نجي. سي مواشين. بزاف بزاف ان شاء الله. ماشي مشكل هاود، شكرا لك انت بزاف. شكرا على كل شيء، والله يسهل عليك وتهلا في راسك. Bon courage. امين. كل توفيق. Bye bye. السلام شكرا. عليكم، bye bye.